الفيديو ده هشرح لكم حاجه اسمها امر اسمه فري ترانسفورم. انا قلته قبل كده او مش فاكره قلته ولا لا، المهم ان هو اسمه فري ترانسفورم. فلو جيتوا تحتيه كده في ترانسفورم، الترانسفورم ديت فيها امر اسمه اجين اللي هو شيفت كنترول تي من الكيبورد، ده الاختصار بتاعه. طيب هيفيدنا في ايه الكلام ده؟ تعالوا دلوقتي نعمل مشروع كده صغنن بيه. هنعمل دلوقتي اللاير ده نلونه بالاسود. خلينا نعمل كنترول باك سبيس عشان خدت الباك جراوند ديت، وهعمل نيو لاير جديد علشان ابتدي اشتغل عليه. وتعالوا نجيب البراش، وانا مختاره الورده ديت. ممكن تختاروا اي شكل تاني من هنا، فانا مثلا عجبني الورده دي او اللي جنبها دي برضو شكلها حلو. فتعالوا مثلا نصغرها شويه، ولا خليها الحجم الكبير ده مش مشكله، ونحطها كده. وعايزين مثلا تلونوها، مفيش مشكله برضو ان انتوا تلونوها بان احنا نيجي نعمل لها هنا. فاكرين الكلام ده؟ نيجي عند الاف اكس دي ونبتدي نعمل لها مثلا تكستشر. والتكستشر ده مثلا شكله حلو وهو جاهز اصلا، شكله كان. ونبتدي نختار مثلا خلينا نعمل ستروك مدي شكل حلو اهو. مثلا الشكل ده كويس. لو علينا السايز بتاعه يبقى صعب قوي، لا فخلينا مصغرينه ونقول اوكي تمام. طيب تعالوا بقى نعمل سترايز لاير علشان نخلي الحاجات دي كلها في لاير واحد. ماشي، فادتنا الشكل اللي انتوا شايفينه ده. وتعالوا نعمل اللي انا بقى عايزه اعلمه لكم دلوقتي، ان احنا مثلا عايزين نكرر الورده دي تدينا شكل تاني يعني. فخلينا اصغرها شويه عشان انا شايفاها كبيره قوي. طبعا بالكنترول تي وتبتدوا تعملوا صح، صغرناها ونعمل علامه صح. طيب دلوقتي انا عايزه اكرر الورده دي تعمل لي شكل هنا كده، تعمل لي شكل دايره فيها ورد كتير. فانا مثلا هعمل هعمل كنترول الت من الكيبورد، احفظوا عليه علشان اكرر الورده بتاعتي دي. واقوم عامله حرف التي، يعني كنترول الت تي علشان تديني اللي هو الامر بتاع الفري ترانسفورم، وفي نفس الوقت تاخد لي نسخه. يبقى هي دلوقتي خدت لي نسخه، فانا هاخدها كده واعملها كده. بس قبل ما اخدها كنت عايزه اعمل حاجه. تعالوا نرجع. قبل ما اخد الورده دي قلنا هنعمل كنترول الت من الكيبورد حرف التي. هاخد اللي هي الورده اللي بتبقى في النص دي، عايزه احطها هنا، واقول له انا عايزه الامر ده يلف حوالين النجمه اللي انا حطاها في النص دي. فانا هعمل كده واقول علامه صح، وهبتدي بالكيبورد اعمل كنترول الت شيفت بقى عشان يكرر لي الكلام ده تي، وافضل ادوس على حرف التي حرف التي حرف التي، هتديني الشكل ده. فهمتوا ازاي؟ هنعيد طبعا، هشرح الكلام ده تاني. وممكن طبعا ناخد الحاجات دي كلها، نعمل شيفت كده من الكيبورد واقف هنا واخد الحاجات دي كلها واحطها في النص كده. ولو عجبتني اقدر اعملها كمان edit، وهقول له اعملها لي ديفاين باترن مثلا. انا عايزه الكلام ده يبقى باترن عندي، سجله. فاقول له ماشي سميه باترن، ونخليه اسمه ستار مثلا عشان لما اجي اطلعه ابقى عارفه اسمه، واقول له اوكي. وبكده انا عملت شكل حلو وفي نفس الوقت حاجه يعني في ثانيه سريعه. طيب تعالوا نعمل شكل تاني، نمسح ده خالص وتعالوا نعمل نيو لاير. وتعالوا نختار البراش، نختار نجمه تانية مثلا اللي هي كانت جنبها، وتعالوا نعمل شكل تاني. فمثلا انا عملت الورده برضو بالشكل ده، حطيتها كده. مش لازم بقى اقعد الونها. تعالوا بقى نقول احنا عملنا دلوقتي. احنا عملنا كنترول الت حرف التي كلهم مع بعض عشان يديني نسخة من الكلام ده. طب انا عايزة الحاجات دي تنزل لي فين؟ تنزل لي تحت. يبقى اعمل انا عايزاها تنزل لي هنا كده تحتها. يبقى انزل دي كده واقول له اوكي، وابتدي اعمل بالكيبورد كنترول الت شيفت وحرف التي، وافضل اضغط على حرف التي. فهمتوا؟ طيب لو انا مش عايزاها تنزل لي كلها النجوم دي كلها بنفس الشكل ده، نعمل كنترول زد الت زد اهو. وعايزه اقول له كنترول الت تي واخدها
واصغرها، معلش اخدها هنا واصغرها شويه، اخليها هنا كده اهي. فانا بقى ايه بقول اوكي، هو بقى بيكرر اللي انا عملته هنا ده، هيكرره تاني لما ادوس له على كنترول الت شيفت حرف التي، وافضل ادوس حرف التي حرف التي حرف التي حرف التي حرف التي، يقوم عامل ايه، هو عمال ياخد اللي انا عملته في النجمه دي، يعني انا صغرتها بحجم قد ايه من دي، فبيصغر دي برضو بنفس الطريقه زي ما انا صغرت دي، وبقول له انزل بيها تحت، فنزل برضو بيها تحت. طب لو انا عايزه اقول له لفها حوالين ايه الورده، فانا هوريكم دلوقتي. نعمل كنترول الت تي من الكيبورد، ونيجي نقول له هات النجمه اللي في النص دي وحطها لي هنا، انا عايزاه يمشي لي كده، وعايزاه يلف كده ماشي، وبرده عايزاه يصغر معايا، فهصغرها بالحجم ده، بس هكبرها سنه عشان كده مش هيبقوا كتير. تمام، واقول له ايه اوكي، وابتدي اعمل كنترول الت شيفت تي، واعمل حرف وافضل حاطه ايدي على الكنترول الت شيفت دي، وافضل اعمل حرف التي حرف التي حرف التي حرف التي حرف التي حرف التي، وهكذا. فهمتوا؟ بصوا كل ما اعمل، بص كل ما يديني شكل، وافضل عمال اعمل لغايه ما بصوا اداني الشكل عامل ازاي. طبعا كل دي ورود، شايفين قد ايه اللايرز عدده قد ايه كل دي. طيب انا عايزه اعلم عليهم كلهم واخدهم كلهم ايه، ممكن احطهم في جروب، وممكن ايه اعملهم كلاير واحد، الرسمه دي كلها اعملها كلاير واحد، وبعد كده اقدر برضو اعملها ان انا اعمل لها باترن، اخليها في الباترن بتوعي. فانا مثلا هعملهم في جروب عشان ما يقعدوش يضيعوا مني، فهقول له يا اما تعملوا ميرج لاير، لو خلاص مش عايزين تعدلوا اعملوا ميرج دي هتدمجهم لكم كلهم، بس مش تقدروا ترجعوا في كلامكم. لكن الجروب بتخليكم ان انتوا تقدروا ايه تعدلوا على اي واحده منهم زي ما انتوا عايزين. يبقى جروب فروم لاير دي هي دي اللي انا اخترتها، هيقول لك ايه جروب 1 اوكي، فهم كده بقوا في جروب، فاهمني؟ فتقدر برضو ايه تعدل على اي واحده تاني لو اي نجمه منهم مش عاجباكوا. ده لو بتعملوا حاجه غير النجوم وعايزين تعدلوا على الالوان، عايزين تعملوا اي حاجه، فالجروب احسن. هقف فوق خالص بالشيفت اهو، واقول كنترول تي عشان يتعلم عليهم هما، وابتدي بقى ايه احركهم كلهم زي ما انا عايزه، احطهم في النص، عايزه اميلهم كده، عايزه اعملهم كده براحتي. فهمتوا؟ يعني انتوا بقى ايه شوفوا انتوا حابين تعملوا ايه. فمثلا انا هخليهم كده ماشي. وجات لي فكره دلوقتي، ممكن نعمل حركه عايزين ناخد نسخه من الكلام ده الاول، يبقى نقول له ايه نعمل ايه. فانا ممكن اعمل ايه، اخد دول كوبي كلهم كجروب، هاخد الجروب ده كله تاني واعمل له دوبليكيت، يعني كنترول جي، زي ما بعمل للصوره دوبليكيت ممكن اخد الجروب كله دوبليكيت، يعني هو الجروب بس انا عملت له نسخه، واعمل كنترول تي واعمل اللي هي فليب هوريزونتال، فاداني الجروب التاني اهو، واجي بالايه بالسهم عشان ما حركوش غلط، واقيم احرك بالسهم كده الشمال واخليهم واقفين بالشكل ده قدام بعض. بصوا الشكل بقى عامل ازاي، ولو قربته بصوا هيبقى عامل ازاي اهو. فمثلا الشكل كده عجبني اقول له اوكي، وابتدي احفظ الشكل ده بان انا اقول له اعمله لي باترن كده، انا عاجبني ده، فانا اقول له ايه ديفاين باترن. وممكن تعملوه براش على فكره، يعني لو الشكل ده عاجبكم ممكن تعملوه براش اهو، هيبقى بالشكل ده، واقول له اوكي. وعايزه اسميه حاجه ممكن اسميه فلاور مثلا، فلاور براش، عشان لو عندي حاجه تانية اسمها فلاور فايه هسميها فلاور براش، واقول اوكي. واعمل لها كمان ايه باترن برضو لو عايز. الباترن بيفرق، خلي بالكم برضو في الشكل، البراش بتبقى صغيره تكبرها تصغرها، لكن الباترن بيبقى واخد حجم زي ما هو كده بالظبط. اوكي وتمام كده، فهمتوني؟ فراجعوها كتير عشان دي هتفيدكم ممكن في الشغل كتير قوي، بتوفر عليكم وقت كتير. يبقى هنعمل كنترول الت شيفت تي عشان نكرر. تمام كده.